الفصل الثالث: مضايقة بارعة. وفي الساعة 11 من صباح اليوم التالي، ركبت سيمون ولينيت القارب الشراعي الجميل من مرسى فندق كتاراكت إلى جزيرة فيلا لزيارة معبد بطليموس المشهور. وكانت جاكلين دي بيلفور جالسة في شرفة الفندق ترقب إقلاعهما، ولكن الذي لم يتيسر لها رؤيته هو قيام السيارة من الباب الأمامي للفندق محملة بحقائب العروسين. وكان هيركيول بوارو قد اعتزم أن يمضي الساعتين الباقيتين قبل قيام الباخرة الكرانك في تفقد الجزيرة المواجهة للفندق، فركب قاربا من قوارب الفندق البيضاء، فوجد فيه رجلين، أحدهما شاب وصل في اليوم السابق بالقطار، وهو طويل القامة، أسود الشعر، بارز الذقن، نحيل الوجه، يرتدي بنطلونا من الفانيلا الرمادي من أقذر ما رأته العين، وقميصا ممزقا. أما الرجل الآخر فكان كهلا أنيقا، لم يضيع الوقت سدى في القارب، بل شرع يتحدث مع بوارو بإنجليزية ركيكة، في حين انصرف الشاب عنهما واهتم بمراقبة النوط. فلما رسى القارب أمام الجزيرة اتجه بوارو وصاحبه إلى متحفهما مباشرة، وأبرز الرجل الكهل بطاقة قدمها إلى بوارو مكتوب فوقها السنيور جويدو ريتشي أثري، فقدم إليه بوارو بطاقته، وبذلك تم التعارف وانتقل الحديث من الإنجليزية إلى الفرنسية. وكان الإيطالي شديد الاهتمام بالأطلال والتحف، أما الشاب فلم يعد يطيق البقاء داخل المتحف، فخرج إلى الهواء الطلق. أما بوارو فلمح بعد قليل مكانا ظليلا بجانب صخرة، فاتجه إليه، فوجد ميس آرتون جالسة هناك، وبين يديها كراسة رسم، وكان يستلطفها كثيرا، فجلس يجاذبها أطراف الحديد، وعرف منها أنها مشتركة وولدها تيم في الرحلة النيلية، ودعته إلى مشاركتهما مائدة الطعام أثناء الرحلة، فقبل مسرورا. وبعد قليل نهضا إلى القارب ليعودا إلى الفندق، فإذا بالشاب القذر الثياب مشتبك مع الإيطالي في مناقشة حامية حول قيمة الآثار المصرية وغير المصرية أيضا. وقد ظهر من ذلك الحديث بوضوح أن الفتى يدعى فيرجيسون يساري، متطرف لا يؤمن بالتاريخ ولا بالماضي ولا بالفنون، وإنما كل همه أن تمتلئ البطون وعلى الدنيا بعد ذلك الفناء. وقد استمرت تلك المناقشة إلى أن وصل القارب إلى الفندق، وفي الباهو التقى بوارو بجاكلين دي بيلفور، وكانت مرتدية ملابس الركوب، فانحنت له في شيء من السخرية انحناءة يسيرة، وقالت: إني ذاهبة لركوب الحمير، فهل تشير علي بزيارة القرى المجاورة يا مسيو بوارو؟ ولما لا، إنها ذات مناظر جميلة. وأسرعت خارجة. أما هو فاتجه إلى حجرته حيث أتم حزم حقائبه، ثم هبط إلى قاعة الطعام حيث تناول وجبة الغداء. وبعد ذلك تولت سيارة الفندق نقل المشتركين في رحلة وادي حلفا إلى محطة السكة الحديد كي يلحقوا بقطار الساعة 2 القادم من القاهرة ليقلهم إلى محطة الشلال، وهي مسافة يقطعها القطار السريع في 10 دقائق. وهي عجوز مغضنة الوجه متحلية بقنطار من الجواهر الثمينة، وترتدي ثياب القرن الماضي ذات اللياقة العالية المنشأة، وكانت تنظر من قمة هذه اللياقة الصلبة إلى الناس كافة النظرات الامتعاض والاستعلاء. وكانت أمامها امرأة دون 30 ممتلئة عسلية العينين تنظر إليها كما ينظر الكلب الوديع الذكي الحسن النشأة. وبعد 10 دقائق وصل القطار إلى مرسى الباخرة النيلية الجرانج، وكانت ميسيس أوتربورن وابنتها موجودتين على ظهرها، فركب سائر المسافرين ودلهم الخدم على أماكنهم وقمراتهم. وكانت مقدمة السطح العلوي للباخرة عبارة عن صالون للمراقبة،
جدرانه كلها من الزجاج، يستطيع الركاب الجالسون فيه أن يشاهدوا انسياب النهر أمام أعينهم. وفي السطح السفلي كانت توجد حجرة التدخين وقاعة صغيرة للاستقبال والجلوس، وأسفلها قاعة المائدة. فلما رتب بوارو حقائبه في قمرته صعد إلى السطح العلوي ليشاهد إقلاع الباخرة، ووقف إلى جوار روزالي أوثربورن التي كانت متكئة على الحاجز الحديد، وكان الضيق الشديد ظاهرا على وجهها. وفجأة لمعت عيناها وقالت: عجبا، هذه مسز لينيت دويل وزوجها. لم يخطر لي مطلقا أنهما قادمان في هذه الرحلة، فقد صرحا بأنهما باقيان في أسوان. وكانت لينيت قد برزت في هذه اللحظة من باطن السفينة، ومن ورائها زوجها، وكان يفيض بالبشر والسعادة. وكان سيمون أيضا يضحك ملء شدقيه كأنه تلميذ أبله أفلت من سور المدرسة. ووقف الزوجان ينظران إلى مراسي الباخرة وهي ترفع، ثم إلى زبد الماء الذي أثارته محركاتها، وقد بدأت في الدوران. وهمس سيمون في أذن زوجته: ها نحن أخيرا قد ابتعدنا يا لينيت. وارتفع من خلفهما صوت ضحكة فضية ناعمة النغمات، فالتفتت لينيت لترى نفسها وجها لوجه أمام جاكلين دي بيلفور التي بادرتها بقولها: هالو لينيت، لم أكن أقدر أن أجدك هنا، فقد خيل إلي أنني سمعتك تقولين إنك باقية في أسوان 10 أيام أخرى، فيا لها حقا من مفاجأة. وأنا أيضا لم أكن أتوقع أن أراك أحقا. ثم ابتعدت جاكلين إلى الجانب الآخر من الباخرة، في حين تعلقت لينيت بذراع زوجها في عصبية ظاهرة. أما هو فوقف محملقا، وقد تقلصت أصابعه كمن يبذل جهدا عنيفا في مغالبة غضبه. وبعد بضع ساعات كان بوارو في صالون المراقبة يتأمل مناظر بلاد النوبة، حين دخلت لينيت دويل فوقفت بجواره وهي تثني أصابعها وتبسطها في اضطراب شديد. ثم قالت بلهجة الطفل الضال المشدوه: يا ميسيو بوارو، إني خائفة من كل شيء. لم أشعر بمثل هذا الشعور أبدا من قبل، وهذه الصخور القاحلة من حولنا تزيد نفسي انقباضا ووحشة. إلى أين نحن مساقون؟ إني خائفة. كل إنسان هنا يكرهني، الجميع يكرهونني ما عدا سيمون. ما أفظع هذا؟ ماذا حدث يا سيدتي؟ عفوك، أظنه انهيار عصبي، فإني أشعر بأن كل من حولي مخيف. ترى ما نهاية كل هذا؟ نحن هنا في فخ لا مخرج لنا. إني لم أعد أعرف أين أنا وإلى أين أنا ذاهبة. وارتمت فوق مقعد وظل مسيو بوارو واقفا ينظر إليها نظرة لا تخلو من رثاء وإشفاق. فلما التقطت أنفاسها قالت: ترى كيف عرفت أننا مسافران بهذه السفينة؟ كيف أمكنها إن لها عقلا ذكيا كما تعلمين. أحس بأنني لن أفلت من يدها. كان هناك حل لست أدري لماذا لم يخطر ببالك، فإن المال ليس هو العقبة التي تقف في طريقك يا سيدتي. ماذا تعني؟ لماذا لم تستأجري ذهبية خاصة لاستعمالكم الشخصي؟ إنك لا تعلم كل ظروف يا مسيو بوارو، فإن سيمون مرهف الحس شديد التمسك بالتقاليد، ولذلك كان مصمما على أن يتحمل نفقات شهر العسل. وقد كان مجرد الإشارة إلى الذهبية الخاصة كافيا لإثارة أعصابه من هذه الناحية الحساسة. فاضطررت إلى ملاينته ريثما يتسنى لي تكييفه تدريجيا. وساد الصمت لحظة، ولم يخفى على بوارو أن الابن لم يكن مستريحا لوجوده معهما. وجاء الساقي بزجاجة النبيذ الفرنسي. شرب بوارو المعتاد أمام مسز أليرتون، فشربت ماء معدنيا، في حين تناول تيم كأسا من الويسكي بالصودا. وأدرك بوارو من الحديث أن هذه الأسرة تدين بالمذهب الكاثوليكي، وأنها من تلك الأسر النبيلة العريقة التي أبت أن تساير الانقلاب الديني في عهد هنري الثامن. وفي تلك الليلة أحس بوارو برغبة شديدة في النعاس، فانصرف إلى قمرته مبكرا، وفيما هو على وشك الإغفاء
ترام إلى سمعه صوت سيمون دويل في الممر يقول لمن يحدثها: لا بد من المضي في الطريق إلى النهاية. وفي الصباح الباكر وصلت الباخرة إلى مرحلتها الأولى، فكانت كورنيليا روبنسون أول من نزل إلى الشاطئ مبتهجة الوجه وفوق رأسها قبعتها العريضة. فلما أبصرت بوارو في بدلته الحريرية البيضاء وقميصه الأحمر وربطة عنقه السوداء على طريقة الفنانين، حيته ببشاشة ومشت معه قاصدين زيارة المعبد. ووجد أمامهما في الطريق روزالي أوتربور تسير منفردة عابسة. ثم التقى الثلاثة بعد ذلك الدكتور بيسنر النمساوي، وقد أمسك في يده نسخة ألمانية من دليل السياحة ليستدل منه على آثار المنطقة. وعن كثب كانت ميسيس أليرتون تتحدث إلى جيمس. أما بنجنتون الوصي الأمريكي فكان يتأبط ذراع لينيت دويل، والجميع يصغون بانتباه شديد للشروح التي يلقيها عليهم الترجمان عن تمثال رمسيس الضخم. وعادت السفينة بعد جولة قصيرة فاستأنفت مسيرها، وقد تبدلت الصخور المقفرة على الشاطئين وحلت محلها أشجار النخيل والزراعة المتناثرة، فساعد ذلك على اختفاء الوجوه من وجوه كانت منقبضة، لا سيما وجه روزالي ولينيت. وانتهز بينجتون الفرصة فقال للينيت: ربما كان مما ينافي الذوق أن يتحدث المرء في شؤون الأعمال إلى سيدة في شهر العسل، ولكن هناك بعض مسائل. لا عليك يا عمي أندرو، فإن زواجي المفاجئ ترتب عليه بطبيعة الحال أمور عاجلة تستدعي البت. هذا هو فعلا، وربما احتجت في وقت ما إلى توقيعك على بضع أوراق لأن توقيعي لم تعد له قيمة. ولماذا لا يكون هذا الوقت الآن؟ فالتفت بيرجتو ليجد أن ركن صالون المراقبة الذي يجلسان فيه خال لوجود معظم الركاب على ظهر السفينة، ولم يكن في الصالون في ذلك الوقت إلا اليساري المتطرف فيرجيسون، وكان جالسا إلى مائدة منعزلة وقد وضع ساقيه على مقعد آخر يشرب قدحا من البيرة ويصفر. وكان هناك أيضا بوارو ينظر من خلال الزجاج الأمامي إلى المنظر المترامي الآفاق، والعانس فان شويلر التي كانت جالسة في الركن تقرأ كتابا عن مصر. ووجد بينجتون أن المكان مناسب فتركها ومضى ليحضر الأوراق من قمرته، ثم عاد بعد لحظة وفي يده ملف من الأوراق المكتظة بالكتابة الدقيقة. فصاحت لينيت عندما رأتها: رباه، هل سأوقع على جميع هذه الأوراق؟ هذا مزعج طبعا، ولكن أحب أن تكون أعمالكم مستوفاة. فهذا أولا عقد إيجار عمارة الشارع الخامس في نيويورك، وهذه عقود الأراضي الغربية. واتفق يرتب الأوراق حسب أنواعها، فأخذ سيمون يتثاءب، وعندئذ دخل الصالون مستر فانثورب فالتفتت حوله، ثم اختار الوقوف إلى جوار بوارو لمشاهدة المياه الزرقاء الباهتة ورمال الشاطئ الصفراء. وأشار بينجتون إلى موضع خال في الأوراق وقال: وقعي بإمضائك هنا. فتناولت لينيت الوثيقة وراحت تجري عليها بعينيها بين سطورها، ثم قلبتها وراحت تقرأ من أول الصفحة الأولى، ثم بعد ذلك تناولت القلم ووقعت بإمضائها. فتناول بينجتون الوثيقة وقدم لها غيرها، وعندئذ اتجه جيمس فانثورب نحوهم، ويبدو أن الشاطئ الذي كان إلى وجهتهم كانت رماله ذات سحر خاص استرعى التفات. قال بينجتون: هذا مجرد عقد إيجار، لا لزوم لقراءة جميع تفاصيله. ولكن لينيت ألقت عليه نظرة وراحت تقرأ بعناية، فقال: هذا حشو من المصطلحات القانونية، لا تتعبي رأسك يا ابنتي في قراءته، وإلا استغرق ذلك وقتك حتى موعد الغداء. إنني دائما أقرأ كل شيء بعناية، فقد علمني أبي ذلك، وكان يقول إنه من المستحيل أن يكون هناك خطأ كتابي، أليس هذا جائزا؟ فضحك بينجتون ضحكة مغتصبة وقال سيمون: أنا لا صبر لي على قراءة شيء، فأنا أثق بطبعي بجميع الناس، ومن عادتي أن أوقع دائما حيث يشيرون. فرققه بينجتون بنظرة فاحصة في كثير من التأمل وقال: هكذا خلقت، ولم يحدث أبدا أن غرر بي أحد.
وفي هذه اللحظة حدث ما أدهش الجميع، فقد استدار جيمس فان ثورب على عقبيه ووجه الخطاب إلى لينيت التي لم يعرفه بها أحد. أرجو ألا أكون متطفلا، ولكن اسمحي لي أن أطري كفاءتك في إدارة الأعمال، فإنني قد صادفت في عملي وأنا محام سيدات لا يقدرن مسؤوليات الأعمال، وخيرا تصنعين ألا توقعي وثيقة إلا بعد قراءتها قراءة دقيقة. ثم انحنى لها واحمر وجهه خجلا، وقاومت لينيت الضحك ثم قالت: شكرا لك. أما بنجتون فتضايق، في حين ابتسم سيمون وقالت لينيت وهي تبتسم لبنجتون: الوثيقة التالية من فضلك. يحسن أن ترجئ الباقي إلى وقت آخر، فقد اقتربت ساعة الغداء وبقية الأوراق ليست عاجلة. ليكن. والآن هيا بنا إلى السطح، فالحر هنا شديد. وخرج الثلاثة، فحدق بوارو في ظهر فان ثورب ولفت نظره شدة حمرار أذنيه بسبب اندفاع دماء الخجل إليهما. ثم حول نظره إلى العانس فان شويلر، فوجدها تكاد تلتهم برجيسون بنظراتها المفترسة، لأنه كان يصفر كما يفعل السوق. وفي هذه اللحظة دخلت كورنيليا، فإذا بخالتها توبخها توبيخا شائنا لأنها غابت عن عينيها، وراحت تذكرها بأنها اصطحبتها على حسابها، فيجب على الأقل أن تحظى منها بالعناية والاعتبار. ثم طلبت وضع كرسي لها على السطح كي تستنشق الهواء، فأثار بوارو أن يخرج هو أيضا إلى الهواء الطلق، وراح يتمشى عند مؤخرة السفينة، وإذا به يكاد يصطدم بشابة سمراء لاتينية الملامح كانت واقفة تتحدث إلى شخص يرتدي زي المهندسين البحريين. فلما أبصراه ظهر عليهما الارتباك بدرجة لفتت انتباه بوارو. وفي صباح يوم الاثنين رست الكرنك أمام معبد منحوت في الصخر في وجه الجبل، وقد نحتت حوله في صخور الشاطئ الجبلي 4 تماثيل ضخمة، وكانت البشاشة تعلو جميع الوجوه في ذلك اليوم، وقد نزلوا جميعا لزيارة ذاك الهيكل العظيم، وهو معروف باسم معبد أبي سنبل. وراح بوارو يجاذب بيرجتون أطراف الحديث، فعرف منه مبلغ صلته بجد لينيت، وكيف صار من الأوصياء على تركتها. فلما وصل إلى باب الهيكل افترقا في الزحام، وكان الترجمان يشرح بصوت جهوري ما تقع عليه العين من تماثيل ولوحات. وبعد قليل صاح سيمون: لقد ضقت بهذا الظلام، فهيا بنا نخرج إلى ضوء النهار. فضحكت لينيت لكنها أذعنت وخرجا إلى الرمال الدافئة. ولما كان غير راغبين في العودة مباشرة إلى السفينة أسندا ظهريهما إلى الجدار الصخري المرتفع الذي شيدته يد الطبيعة وحفرت فيه يد الإنسان المعبد العتيق، وراحا يستمتعان بدفء الشمس والرمال. ولم تلبث لينيت أن قالت: كم أشعر بالسعادة هنا وبالأمن. وأغمضت عينيها كأنها نصف نائمة. أما سيمون فكان مفتوح العينين، فأبصر عددا كبيرا من المسافرين يسرعون نحوهما وهم يلوحون بأيديهم في الهواء، فجعل يحملق في مبدأ الأمر في غباء وبلاهة. ثم أدرك بعد قليل ما يهدفون إليه من إشاراتهم، فقفز واقفا على قدميه وجذب زوجته من ذراعها، وفي اللحظة التالية سقطت في المكان الذي كانت جالسة فيه كتلة ضخمة من الصخر انحدرت من فوق قمة الجبل. فلو أن لينيت ظلت في مكانها لسحقتها سحقا. وتعانق الزوجان وقد أبيض وجههما في حين أسرع نحوهما بوارو وتيم أليرتون يهنئانهما. ثم نظر الأربعة نحو القمة فلم يبصرا شيئا، ولكن هناك طريقا متعرجا يؤدي إلى القمة من أمام مرسى الباخرة. ولم تنطق لينيت. أما سيمون فكان وجهه ينطق بالغضب الشديد، وهتف من بين أسنانه في غيظ: عليها اللعنة.
ثم رمق تيم أليرتون بنظرة سريعة وقاوم غضبه حتى لا يفتضح السر لهذا الشاب الغريب. أما تيم فراح يبدي دهشته وحيرته، هل سقطت الصخرة بفعل فاعل أم سقطت وحدها مصادفة؟ فتدخل بوارو إنقاذا للموقف قائلا: يحسن أن تسرعي بالعودة الآن إلى السفينة كي تتناولي شيئا يرد إليك قواك. فأسرع الأربعة عائدين، فلما أشرفوا على موضع الباخرة وقف سيمون مبهوتا، فقد كانت جاكلين دي بلفور تهبط السلالم إلى الشاطئ مرتدية ثوبا كحلي اللون وعلى وجهها آيات البراءة والطفولة. ولم يلبث أن صاح هامسا: يا إلهي، لقد كانت إذن قضاء وقدرا. وتلاشى الغضب من وجهه وبدا عليه الارتياح. وفي هذه اللحظة التفت بوارو إلى الوراء ليرى ماذا حدث لبقية الجماعة، فأبصر فانشويلر عائدة معتمدة على ذراع ممرضتها ميسيس بويرز، ومن خلفهما السيدة أليرتون والسيدة أوثربورن. وأما الباقون فلم يشهد لهم أثرا، فهز رأسه وصعد إلى سطح الباخرة. وصلت الباخرة إلى وادي حلفا ليلا، حتى إذا أشرق الصبح خرج الركاب لمشاهدة الشلال الثاني على ظهور الجمال. ولكن بوارو وميسيس أليرتون أثارا السير على الأقدام، وبذلك توافرت لهما فرصة حديث الكهول ذوي الذكاء والحكمة. ودار الحديث حول حادثة اليوم السابق قرب معبد أبي سنبل. فقالت ميسيس أليرتون: لقد نجت بأعجوبة، ولا أستبعد أن يكون بعض الأطفال النوبيين قد فعلها على سبيل العبث الصبياني البريء. ربما كان ذلك يا سيدتي. ثم غير موضوع الحديث فسألها عن جزيرة ماجور الإسبانية بحجة رغبته في قضاء بعض الوقت هناك. وفي هذه الأثناء كان تيم أليرتون منصرفا إلى مجاذبة روزالي أوثربورن أطراف الحديث، فقد كان معجبا بالفتاة المتحفظة إلى أقصى حدود الإعجاب، وقد جعل في حديثه يصور نفسه على أسوأ صورة ويبين لها كيف تأبى عليه صحته الخائرة أن يعمل عملا يدر عليه المال، وكيف أن ثروته الموروثة من القلة بحيث لا تسمح له بحياة فراغ بطالة خالية من السأم. فقالت روزالي: ولكن الأقدار منحتك نعمة يتمناها الكثيرون، وأعني بذلك تلك الأم الفاضلة العطوف. صدقت في هذا، فهي نسيج وحدها. وتمنى تيم لو استطاع أن يرد تحيتها بالمثل فيطري أمها كما أطرت أمه، ولكن الكلام وقف في حلقه. وأما فانشويلر فإنها بقيت في السفينة لأن الرحلة مرهقة، وحبست معها ممرضتها بويرز لأن كورونيليا كانت قد أسرعت في الخروج إلى الشلال في صحبة الدكتور بيسنر الكهل، وكانت في مبدأ الأمر تعترض على مجاذبتها ذلك الطبيب أطراف الحديث، إلى أن علمت أن له عيادة ناجحة في فيينا، وأن له شهرة تعم بلاد أوروبا في الأمراض العصبية، فكفت عن الاعتراض والزمجرة وصارت تهش له. ولما عاد الرفاق إلى السفينة أطلقت لينيت صيحة دهشة: أبرقية لي؟ وأسرعت تفضها ثم صاحت: لست أفهم حرفا واحدا، بطاطس وبنجر، ما معنى هذا يا سيمون بربك؟ وهم سيمون أن يسرع إليها، لكن السنيور ريتش الأثر الإيطالي اختطف من يدها البرقية وهو يقول: هذه البرقية لي أنا. فأسرعت لينيت تعتذر إليه قائلة: لقد كان اسمي حتى تزوجت منذ مدة قريبة مصري جواي، وهو يشبه في الكتابة السريعة ريتشي، فلا تؤاخذني لهذا الخطأ، فإنني لم أقصد طبعا أن أطلع على برقيتك. ولكن ريتشي أجابها بفظاظة: إن الأسماء يجب أن تقرأ دائما بعناية، والخطأ الناتج عن التسرع في هذه الأحوال لا يغتفر. فوجدت نفسها في موقع حرج،
وتأبط سيمون ذراعها ونزلا إلى الشاطئ. وفي هذه اللحظة ظهر على ظهر السفينة رجل طويل القامة نحاسي اللون، كأن الأرض قد انشقت عنه، فاستقبله بوارو بالترحيب القلبي. فقد كان هذا الرجل هو الكولونيل ريس، صديقه القديم. وكان بوارو يعلم أن الكولونيل ملحق بقلم المخابرات البريطانية، وأنه دائما يظهر في أطراف الإمبراطورية في أوقات الأزمات وعلى غير انتظار. وقال الكولونيل: سأركب معكم الجرانك عائدا إلى أسوان. عجبا يا كولونيل، ألم يكن الأوفق أن تركب باخرة الحكومة؟ فهي أسرع وأوفر راحة. إن باخرتنا تسير نهارا وتقف ليلا، فيما تسير باخرة الحكومة ليلا ونهارا. الواقع أنني مهتم بمراقبة أحد ركاب هذه الباخرة في رحلتها. إني أعرفهم جميعا، فمن هو؟ إني للأسف لا أعرفه حتى الآن. إنه متآمر دولي ومرتكب جملة جرائم قتل، وهو واسع الحيلة في التنكر، وكل ما أعرفه عنه أنه من ركاب الجرانك. يسرني كثيرا أن تصحبني، ولعلنا نصل معا إلى اكتشاف ذلك القاتل الغامض الشخصية. وبهذه المناسبة أذكر لك أن الجرانك غير خالية من جو الجريمة والمغامرة. ثم شرع يقص على الكولونيل ملخصا مجملا لمشكلة لينيت وزوجها وصديقتها القديمة ووصيها الأمريكي، ثم ختم ذلك كله بحادثة الصخرة، وعقب على ذلك بقوله: أضرع إلى الله أن نصل إلى أسوان دون أن يحدث أمر جلل. في طريق العودة رست الباخرة مرة أخرى بالقرب من معبد أبي سنبل، وكان الوقت ليلا، فدبرت إدارة الباخرة زيارة للمعبد في ضوء صناعي، وبذلك اختلف الجو عن الزيارة الأولى التي كان الظلام فيها يقبض الصدور. وكان الذي يصاحب كورونيليا في هذه المرة هو الفوضوي فيرسيسيون. ومن عجب أن ذلك الفتى قد فتن بهذه الفتاة الطيبة البسيطة. فلما قالت له إنها كانت تود لو كان الدكتور بيسنر بجوارها ليشرح لها تلك المشاهد الجميلة، استاء وقال لها: لست أدري كيف تطيقين صحبة هذا الشيخ الممل. إنه من أطيب خلق الله، ورقهم قلبا وأكثرهم ثقافة. ثقافة؟ هذه الكلمة تقززني. وأظن أيضا أن خالتك لا تحب أن تتحدث معي، فإنها أرستقراطية متعجرفة لا تراني ندا لها. كم أود لو أقلعت عن هذه النوبات الثورية. وكيف لا أثور لتلك الفروق الخرافية بين البشر. بل أعتقد أن هناك آفة في معدتك تجعلك ثائر الأعصاب حاد المزاج. سأعطيك قليلا من دواء البيسين الذي تتعاطاه خالتي، فإن شويلر، وعسى أن يهدئ هذا من ثورة أعصابك. اسمعي، أنت أحسن مخلوق بين ركاب هذه السفينة. هذه هي الحقيقة، فاذكريها دائما، ولا تسمحي لخالتك أو لغير خالتك أن تنظر إليك باستعلاء. وأسرعت الفتاة بعد ذلك إلى السفينة لتلحق بخالتها، فإذا بها تتحدث في صالون المراقبة إلى الدكتور بيسنر وتسأله عن مرضاهم من الأمراء والكبراء. فلما وقع بصر خالتها عليها صاحت بها: أين شالي القطيفة؟ إنني بحثت عنه فلم أجده. وأسرعت كورونيليا تبحث عن الشال الثمين، فلم تعثر له على أثر. فقامت فان شويلر ممتعضة لتأوي مبكرا إلى مخدعها بسبب حرارة الجو. وظل سيمون ولينيت يلعبان البريدج مع بينشتون والكولونيل ريسي على مائدة صغيرة قرب الباب، بينما كان فانثورب جالسا يطالع في كتاب، وفيما عدا هؤلاء كان الصالون خاليا. ونهض بوارو فخرج إلى سطح السفينة، وإذا به يكاد يصطدم بجاكلين دي بلفور التي كانت مقبلة من الجهة الأخرى على عجل، فتبادل التحية ثم استأنف سيره إلى قمرته لينام.
ودخلت جاكلين الصالون، وكانت كورونيليا قد فرغت من مصاحبة خالتها إلى مخدعها، فعادت حاملة أشغال الإبرة إلى الصالون، لأنها لم تكن قد شعرت بعد بالرغبة في النوم. وما إن استقرت في مجلسها حتى دخلت جاكلين، فوقفت عند عتبة الباب وقفة التحدي، ثم ضغطت بيدها الجرس وجلست في مواجهة كورونيليا، فسألتها: هل زرت المعبد الليلة؟ نعم، فالليلة مقمرة والمنظر رائع. نعم، هي ليلة جميلة حقا، ليلة شهر العسل بمعنى الكلمة. واتجهت نظراتها نحو مائدة البريدج، فاستقرت على لينيت. وفي هذه اللحظة جاء الخادم تلبية للجرس، فأمرته جاكلين بأن يحضر لها كأسا كبيرة من شراب الويسكي القوي، فرمقها سيمون بنظرة سريعة، وظهر على وجهه شيء من القلق، ثم بدأ يشرد عن اللعب، الأمر الذي كان يضطر زوجته إلى تنبيهه من حين لآخر كي يلعب عند حلول دوره. وأحضرت ساقي الكأس، فشربتها جاكلين جرعة واحدة، وهي تقول بصوت معربد: في صحة الجريمة. ثم طلبت من الساقي كأسا أخرى، وراحت تغني بصوت مرتفع الأغنية التي مطلعها: لقد كان رجلها ولكنه خان عهدها. فنهضت لينيت واقفة وقالت: أشعر بالنعاس، سأذهب إلى فراشي. وكذلك نهض إلى مخدعه كل من الكولونيل ريسي وميسيس بنشتون. أما سيمون فأعلن أنه سيبقى قليلا حتى يتناول كأسا من الشراب. فانصرفت لينيت وحدها، ومن ورائها ريسي وبنشتون، وشرعت كورونيليا تجمع أشغال الإبرة كي تنصرف، ولكن جاكلين توسلت إليها أن تبقى ولا تتركها وحيدة، فأذعنت الفتاة الطيبة لرجائها، وحضرت الكأس الثانية فشربتها مرة واحدة أيضا، ثم أخذت تغني أغنيتها من جديد. فتحركت كورونيليا لتقوم محتجة بأن الوقت تأخر، فتشبتت بها جاكلين قائلة: محال أن أدعك تذهبين، اجلسي وحدثيني عن نفسك. ليس هناك ما يستحق الذكر، فإني لم أفارق دارنا قبل هذه المرة، ولهذا أستمتع بكل لحظة من لحظات الرحلة. كلا كلا، حدثيني عن نفسك بالتفصيل. فاضطرت الفتاة الخجول أن تبدأ في سرد تفاصيل لا لون لها ولا طعم، وكلما همت أن تكف عن الكلام استحثتها جاكلين على الكلام، وهي لا تفرغ من احتساء كأس حتى تطلب كأسا سواها. وكانت الفتاة تعجب في نفسها لذلك السلوك، ويحدثها قلبها بأن شيئا غير عادي لا بد أن يحدث. ولم يكذبها شعورها، فإن جاكلين التفتت فجأة إلى سيمون دويل الذي كان غارقا بين دفتي مجلته، وقالت له ببساطة: اضغط الجرس يا سيمون، فإني أريد كأسا أخرى. لقد شربت بما فيه الكفاية يا جاكلين. وإذا بجاكلين تنفجر في وجهه صائحة: وما شأنك أنت؟ فهز كتفيه وقال بهدوء: لا شيء. فجعلت تحدثه بنظراتها دقيقة أو دقيقتين، ثم قالت: ماذا دهاك يا سيمون؟ أخائف أنت؟ فلم يجبها، وراح يقلب صفحات المجلة بإمعان. وتململت كورونيليا في مقعدها تهم بالانصراف، فقالت جاكلين: لا تنصرفي، فإني بحاجة إلى وجود امرأة أخرى معي هنا لتشد أزري. ثم ابتدأت تضحك بحالة عصبية وقالت: أتعلمين ماذا يخشى سيمون؟ إنه يخشى بعد أن قصصت أنت قصة حياتك أن أروي لك أنا قصة حياتي. لماذا؟ لأنني كنت مخطوبة له يوما ما. أحقا إنها قصة محزنة جدا، لقد عاملني أسوأ معاملة، أليس كذلك يا سيمون؟ فقال لها سيمون حينئذ بخشونة: اذهبي إلى فراشك يا جاكلين، فأنت سكرانة. إذا كنت محرجا يا عزيزي سيمون من سماع ماضيك، فأنت مخير في مغادرة الحجرة، بل سأبقى. وإذا بجاكلين تنفجر في وجهه صائحة. وعندئذ أقفل فانثور بالكتاب الذي كان مستغرقا في قراءته، ثم تثاءب ونظر في ساعته، ثم غادر الصالون.
أما جاكلين فقد اعتدلت في مقعدها وحملقت في وجه سيمون، ثم صاحت بصوت غليظ: أتظن أيها الأحمق أنك قادر على أن تصنع بي ما صنعت ثم تمضي ناجيا آمنا؟ لقد قلت لك يوما إنني سأقتلك ولا أتركك لامرأة أخرى، وقد حسبتني أهذي ولا أعني ما أقول، والحقيقة كنت أنتظر وأتربص، فأنت رجلي، أسامع أنت ملك يميني. وظل سيمون دويل لاإذا بالصمت، وإذا بيد جاكلين تعبث لحظة في حجرها، ثم إذا بها تبسطها أمامها وتطلق عليه الرصاص، فإذا به يصرخ صرخة مكتومة وهو يلتوي، ثم يسقط على المقعد. وصرخت كورونيليا ثم أسرعت نحو الباب تنادي فانثورب الذي كان واقفا بالقرب منه منحنيا فوق سياج السفينة. وأسرع فانثورب في حين وقفت جاكلين كالمصعوقة فارغة الفم، ثم أخذت ترتعد رعدة عنيفة تشملها من قمة الرأس إلى أخمص القدم، وقد تسمرت عيناها على البقعة القرمزية التي كانت قد انتشرت عند ساق سيمون رجل بنطلونه في أسفل الركبة مباشرة، كما خضبت المنديل الذي كان قد ضغط به على موضع الجرح، وسقط المسدس من يدها على الأرض، فركلته بقدمها فاندفع إلى أسفل مقعد من مقاعد الصالون، في حين جعل سيمون يصيح بصوت متحجرج: واستحلفك يا فانثور بحق السماء أن تكتم الخبر، إني أسمع وقع أقدام، قل إنها ضجة مزاح أو أي شيء، تكتم الفضيحة. فطمأنه فانثورب واتجه نحو الباب الذي أطل منه الخادم النوبي وهو يفرك عينيه من أثر النعاس، وأخبره بأن المسألة لا تعدو مزاحا من مزاح السكارى. فافتر ثغر الخادم النوبي عن أسنانه اللؤلؤية ثم انصرف راجعا. فقال فانثورب: انطلقت جاكلين تنشج ببكاء هستيري وهي تقول: آه يا ربي، ليتني مت قبل هذا، سأقتل نفسي، خير لي أن أموت، ماذا فعلت؟ فأسرعت كورونيليا نحوها تحاول تهدئتها لكي لا تفوح رائحة الفضيحة. وأما سيمون الذي كان يتلوى من الألم فجعل يقول: أخرجاها أرجوكما فورا، اذهبا بها إلى مخدعها، أرجو منك يا كورونيليا أن تكلف ممرض خالتك بملازمتها وإعطائها عقارا مهدئا. ثم بعد ذلك استدعى الدكتور بيسنر ليحاول تضميد الجرح. وسأدبر قصة أضلل بها الأمر على زوجتي، فإنها يجب أن لا تعلم الحقيقة بأي ثمن. ووافق فانثورب وكورونيليا على أن ستر الحقيقة واجب، وتعاونا معا في إخراج جاكلين التي كانت تقاوم وتبكي وتريد أن ترتمي على الأرض تارة، وأن تفلت لتلقي بنفسها في النيل تارة أخرى، وهي تصيح بصوت مختنق: آه يا حبيبي سيمون، لا أريد أن أعيش. فقال فانثورب لكورونيليا: اذهبي أنت فأيقظي الآنسة بويرز لتحضر معها حقنة مورفين أو ما شابه، وسألازم أنا الآنسة بلفور ريثما تأتين بها إلى مخدعها. وانصرفت كورونيليا لتفعل ما أشار به فانثورب. أما جاكلين فأجهدت فانثورب بكثرة محاولتها الإفلات إلى سطح السفينة لتغرق نفسها في النيل، فظل يقاومها بكل قوته حتى كاد يصيبه الإعياء. وحمد الله حين انفرجت الستائر عن الآنستين بويرز وكورونيليا، ثم حقنتها الآنسة بويرز بحقنة المورفين. وعندئذ توجه فانثورب إلى مخدع الدكتور بيسنر، فطرق الباب، ثم دخل دون أن ينتظر إذنه بالدخول، وليوقد النور ويفضي للطبيب الذي يفرك عينيه من أثر النوم بما وقع. فأسرع الرجل بارتداء الروب على عجل، ثم تناول حقيبة أدواته التي تستخدم في الإسعاف الأولي، وصحبه فانثورب إلى الصالون. وكان سيمون قد تمكن في أثناء ذلك من فتح النافذة المجاورة لمقعده، وانكفأ فوقها يملأ صدره من الهواء حتى لا يغمى عليه، وكان وجهه شاحبا كوجه الموتى، وقد تلطخ البساط ببقعة الدم، وتلطخ كذلك منديل كبير. فشرع الطبيب في فحص الساق بدقة وعناية، ثم قال: إن النزيف غزير،
فيجب أن تساعدني يا فانثورب كي نحمله إلى قمرتي، فهو لا يستطيع السير. وفيما هما يحملانه ظهرت كورونيليا، فلما رآها الطبيب انفرجت أساريره وقال لها: أهذا أنت؟ تعالي معنا، فإني بحاجة إلى من يساعدني في العملية، وأنت أصلح لهذه المهمة من صديقنا هذا الذي بدأ لونه يكفهر منذ الآن. فابتسم فانثور بابتسامة كالحة وقال: هل أدعو الآنسة بويرز؟ فالتفت الدكتور بيسنر إلى كورونيليا وقال لها: هل تستطيعين مساعدتي دون أن يغمى عليك أو يحدث لك شيء سخيف من هذا القبيل؟ إني أستطيع أن أفعل كل ما تطلبه مني. وبذلك تحرك الموكب الرباعي مخترقا سطح السفينة، واستغرقت الدقائق 10 التالية جهودا جراحية أظهر سيمون خلالها تجلدا أثار إعجاب الدكتور النمساوي، ثم حقنه بالمورفين ليناب بعد أن طمأنه إلى أنه سيكتم السر ويزعم أن الإصابة حدثت نتيجة لانزلاق سيمون، وأنه لن يزعج زوجته من نومها. ورجاء آخر يا دكتور، أرجو أن تعني أشد العناية بجاكلين، فإنها معذورة، وأن الذي أخطأت في حقها خطأ فاحشا، وقد كانت المسكينة في غير وعيها. لا تقلق واستسلم للنوم، فإن الآنسة بويرز ستلازمها طوال الليل. وأنت يا فانثورب، نعم يا سيمون، المسدس من فضلك، يجب ألا تتركه ملقا هناك حتى لا يعثر عليه الخدم في الصباح وهم يقومون بالتنظيف. اطمئن، سأذهب الآن وأخفيه. وانطلق فانثورب فالتقى عند باب قمرة جاكلين بالآنسة بويرز التي قالت له: لقد هدأت الآن، وسأبقى معها إلى الصباح، لأن المورفين يسبب مضاعفات لنفر من الناس. واستأنف فانثورب مسيره إلى الصالون، وبعد 3 دقائق كان يطرق باب الدكتور بيسنر. ولما خرج الطبيب انتحى به جانبا فوق ظهر السفينة وهمس في أذنه: لم أعثر على المسدس. ماذا تقول؟ المسدس لقد وقع من يد الفتاة، فركلته تحت مقعد أمام عيني وهي في ثورة غيظها، ولم أجده هناك. وتبادل الرجلان نظرات الحيرة. ومن عساه يكون قد أخذه؟ لا أدري، وإن هذا لعجيب. وافترق الرجلان على توجس وقلق وحيرة.